صباح الخير البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ بخير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. نبداو الصلاة على النبي، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شويتي. C'est peut-être pourquoi il y a des trous comme ça à voir. C'est poupée، هذيك ما ديري، c'est comme ça. البنات، اليوم فيديو جديد غنبدا معكم ونصبح معكم في السوق ديال الاربعة في المحمديه. ها انتم كتشوفوا الدنيا عامره، voilà. خرجت البنات للسوق، ما غاديش نتقدى الخضرة ولا هذا، تقديت فقط شي حاجه، خديت النعناع. مني جيت ما عمرت اتاي، كيعجبني النعناع ديال البنات. عرفتي انا كنشد الطيارة على قبل اتاي، على قبل النعناع. خا النعناع كاين تما شي شويه، ولكن هنا كيكون حرش وبالقيمه ديالته وكلشي. المهم ها هي روينتي البنات، ها نتوما شتي راه الرحمة رحمه. ملي كتكون كوزينه قصيرة صغيرة راه رحمه. خرج لي راجلي هادي باش كيصايب لي اي حاجة ناقصه واي حاجة مهرسه واي حاجة مكرفسه. اول حاجة بدا بها هي، بلاتي نقلب لكم الكاميرا وتشوفوا البنات. اول حاجة حيد لي هذا كان مدوبل، انا ديتو عند الخياطة وقطعته على جوج باش نغطي على هنايا، حيت ملي كنخرج خارجه لابسه الشورت ولا شي حاجة كلشي مقابل معاك، هنا كتولي مستورة. قلت له خلي لي غير شي شوية باش الدريه تبقى تشوف على برا. عاود صايب هذا ال moustiquaire، هذه ديال الدبان والناموس وسرق الزيت، ما غاديش يبقى يدخل عندي. ها انتم كتشوفوا الثمن هنا، هذه كاملة داروا في الشراجم كاملين. C'est ça, parce que j'arrive pas. C'est comme ça. Oui, c'est normal, l'été. صافي، و يعني كل مرة كتبان له حاجة كيمشي يحيدها. هنا البنات بنتي مرضات ليا مسكينه، ما عرفتش شنو كلات، كرشها جارية وكترد وكل شيء. ردات ليا البارح في فوق السداري، ايوا هزيت السداده اليوم راني نصبن ونقول نعاود نصبنت. بنتي كتحل الضفره ديال المونيكا وتبغي ترجع، عطاتني لاستيك، ديك لاستيك اللي كيكونوا ملصقينو في المونيكا. اختي راه ما عرفتش نحلو، هانا بضفاري ما بغاش يتحل، ما بغاش. المهم البنات خرجت للسوق، مشيت شريت هادي، انا حاطه وحده الماكينة باش نصبنوش. خديت هاد الشال ب1000 فرنك، 10 دراهم بنات. C'est pas à moi. وخديت هذا C'est pas à moi. حتى هو 10 دراهم. خديت هذا الجالسين باش يلعب فيه الكرة ويدير فيه ال sport، عجبني الزيت وهذا هو اللي كيخص ال sport. صافي خديت شوية الزيتون والنعناع، 5 دراهم ديال النعناع وصافي. ودابا عمرت كويس ديال النعناع ديالي جاي مشحر داكشي رفيع النعناع ديال المغرب يا لاله. ايوا المهم البنات دابا انا هاد الروينه خاصني نجمعها وقاعدة، راجلي مشى تكا شي شوية ملي دخلت قلت له سير تكا بما جمعت انا الكوزينة، عاد باش اجي باش ناكلو شي حاجة. غندير غير اومليت، انت الا ما تقدرش تاكل اومليت، لان الاومليت واقيلا يقدر يضرها، حيت كاع عندك les produits laitages ما خصهاش تاكلهم. صافي ها هما الدويات حاطاهم، ها ديال الرداء، هذا ديال المعدة وهذا ديال الكرش الجاري. الحمد لله عندي réserve هنا، راه كنبغي نجيب الدواء بحال هكا باش ما نطيحش في هاد les cas. يلاه جينا ها نتوما كتشوفوا مرضات. راه نجمع روينتي. خديت البنات الكرموس والعنب، مشى معايا الناس هو اللي قالت لهم العنب والكرموس. انا خفت على ايناس تاكل هادشي، عرفتي شادة واحد السخانه واش كيفاش. خلى لي الكرموس ب 260، ديالي اللي 300، قال لي كي 260 ديه. دار بسم الله. ورا البنات ها هو 5 دراهم هادي اللي جوجات. خديت الصابون غير باش نغسل يديا. وهذا انا اختي غادي نوض نغسل المواعنات وغادي نحداق وكندير فيها لاله ومولاتي. عرفتو شحال كترحم ديك الماكينة ديال المواعين، والله العظيم الا رحمه. انا ما لقيتش بلاصة في هاد الدار، ما نكذبش عليكم. هاد ال potager اللي دار، يعني ال plan ديالو وال style ديالو ماشي ما فيش شي بلاصة خاوية اللي نقدر نلصق فيه ماكينة الصابون، ماكينة الماعن. يعني باش تصايبي بلاصة خاصك هرس ما تهرس، وانتم عارفين يعني حتى عندك الوقت ضيق، يعني تبغي تجي غتفوجي تخرجي. ما عنديش كيفاش ندير، يعني كنغسل الماعن بيديا. غتقولي حتى حنا كنغسلوا الماعن بيدينا. وحنا المشكل عندي انا هنايا هذا ال potager كما شفتوه طايح بزاف، هابط يعني تحت من يعني جاي على النص ديالي. عرفتي ظهري كيتقسم عليا، واخا نغسل غير 3 ولا 4 الكيسان، ظهري تحت منه لتحت، من التحت زعما كيأثر عليا بزاف وكيضرني بزاف، فكنصبر وصافي. المهم تا يدير الله شي حل وصافي. المهم داك قلت جاسم كبرتي شوية باش بدا تغسل المواعن، واخا غسيلو ما كيعجبنيش. كنقول له خاصك تغسل هكا ودير هكا، وكيقول لي كبرتي شوية باش يديك يلاه يشدوا في المواعن وما يزلقوش. المهم المواعن وهذا جففت واحد الجفيفه دغيا دغيا. شفتو هذا دايرين الجليج، يعني ساهل في التجفاف، يعني كدوزي غير كراطه فيها غير جفاف بحال هكا وصافي. من بعد صافي عيطت لي اختي ملي شافت الفيديو ديالي، قالت لي صافي وصلتي، هاجي لالا جي عندي انا موجده لك الشوا. قلت لها انت شنو الشوا؟ قالت لي والله الا موجده لك حقك. ايوا صافي مشيت. قالت لي انا ما غنطلق المجمر حتى تقولي لي انا قربت. صافي معايا ما ساكناش بعيدة عليا. مشيت انا وراجلي وولادي ولقيتها مسكينه مواجده كلشي حاطه وكتسنى غير باش ندخل باش تشعل المجمر. وصدقت انا اللي كنشوي. خلات لي حقي في اللحم وخلات لي حقي في الكبده، وقالت لي الراس، قلت لها ما طيبيش الراس، طيبت التقاليه. قالت لي والو ما نذوقو حتى تذوقيه انت. ما كلاتوش مسكينه، كلات حقها زعما مع عيالات ولادها وهذا، ولكن هي يعني حقها خلاته، قالت لك ناكلوه معاك وصافي. ايوا دازت ديك العشية غزاله، يعني الحمد لله دوزناها زوينة وفرحات وفرحت وفرحوا الوليدات وصافي. ورجعت للدار نرتاح شي شوية لانه باقي العياء. يعني اش نقول لكم، راه يعني خصني واحد الاسبوع عاد باش نفيق من السفر. هي ساهل والله ما ساهل. عرفتي نزلنا في مراكش، نزلنا على شحال 44 45 درجه. لا يا ربي والله ما عقلت. المهم في الطريق كانت نازله 35 درجه، فاش دينا الطريق كانت 35 درجه، يعني ديك الشمس اللي دخلنا فيها حنا لمراكش وبقينا كنتسناو في الطوموبيل، ما جاش مول الطوموبيل، صدقنا ولينا كنقلبوا عليه، وانتي معاك جوج دراري صغار، الراجل يقلب في الشمال وانا نقلب في الجنوب، وديك الطنطينه وما هازينش الماء. اش نقول لك، الولاد ولاو تزنقوا، تخلعت انا، قلت صافي غادي يضربوا السخانه، شي سخانه خايبه. ايوا عرفتي بقينا نقلبوا حتى شي، واش نقول لكم، شي قال شي ساعتين ونص وحنا في المطار. ندخلوا يقول لك لا راه ما بقاوش هنايا، حيت خرجوا دوك صحاب ال location ديال الطوموبيلات، ما بقاوش كيديروهم في المطار، ولاو خرجوهم على برا. ايوا داكشي علاش بقينا على برا في المنسولي. يقول لك ما كنعرفوش علاش ما كريتوش عندنا، ما كنعرفوش علاش ما كريتوش عندنا. كل واحد كيضرب على راسو، كيشوفوا الطنطين ويشوفوك مع الوليدات الصغار، ما يقولش لك لا اجي نقلب معاك. ما عدا واحد السيد الله يرحم ليه الوالدين وقف معايا، قال لي انت وليداتك خليهم هنا مخبين تحت الشجره، انا مقابلهم ما تخافي ما والو. هو راجلي يمشي من هنا وانا نمشي من هنا، وليداتي نمشي بعاد ونطلع عليهم لا نخاف لا تبقى عليهم شي حاجة ولا هكا، عيني عليهم وكنقول جاسم ما تحركش تنجي. المهم دازت علينا يعني ديك الطنطينه، ما نكذبش عليكم خاصنا واحد الاسبوع باش كنرتاح فيها. راه عليها ما كناخذش السيمانة ملي كنبغي نجي ولا جوج سيمانات، لا راه كنعرف راسي يعني غيضيع عليا غير الوقت غير في العيا. يعني على الاقل نجي نرتاح عاد باش نخرج ونفوج ولا نمشي. المهم نخرج نفوج وندور ونشوف ولادي ونشوف البحر ونشوف الناس ونشوف الحباب. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم هنا دابا راني كملت غسلت الماعن كما قلت لكم، غنضربها بواحد الجفيفه vite fait. ايوا المهم الحداقه يا لاله الحداقه، وداك الكرموس كيشهي ما نكذبش عليكم. قلت لها انت نغسلو ناكلو، كي قال لي راجل خليه في الثلاجة باش يبرد حيت كان في السوق. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم اختي الا دخلتي للفيديو واول مرة كتدخلي للقناة وباقا ما اشتركتيش، اشتركي اختي وفعلي الجرس باش تساعديني ويطلع الفيديو للاخوات اخرين، وبارطاجيو البنات، بارطاجيو. Maximum باش يوصل عند صحاباتكم، خواتاتكم، خواتاتكم، ويطلع الفيديو عند ناس اخرين و comme ça تطلع المشاهده. الصراحة بقى فيا الحال، اخر فيديو حطيته طلعت ليا فيه 65 مشاهده يومين، يلا 65 مشاهده. زعما بقى فيا الحال، ما نكذبش عليكم، ما دخلتوش كاملين، ما دخلتوش، بقى فيا الحال. المهم كل وحده فيها خير، كل فيديو فيه خيره، يعني كل واحد واش مكتاب ليه يتفرج فياش يتفرج. راه باقا ما تقديت حتى حاجه، لا عطريه لا حتى حاجه، باقا الخل كان عندي هو الوحيد اللي باش، الخل والملحه هما اللي كاينين وقيله، هو باش رقدت هاد الفاكهة صافي. ولكن تقضي راه ما نتقداش دابا حتى نقاد المجاج وحتى يمشي راجلي، حيت دابا معايا ضاصره ضاصره، كل مرة نخرجني هنا مرة نخرجني. قلت له ولاتي حتى تمشي عاد نجلس نثبت شي شويه، حيت ماشي ضروري يوميا تخرجي تاكلي على برا. داكشي الماكلة راه على برا راه ماشي صحيه، ولكن ما عندنا ما نديرو ملي كتكوني مزروبه وكيكون مشتاقة انك تخرجي، ما تبقايش مقابله على الكوزينه، داخله خارجه، عامل ماشي vacances صراحه. المهم البنات، من بعد ما كملنا وصلت وقيلا شي 4:30 ولا 5، شدينا الطريق عندها، لقينا مسكينه موجده الطابله ديالتها، الله يخلف عليها ويعطيها صحيحتها ان شاء الله. فرحات بيا وفرحات بوليداتي وفرحات براجلي. كتقول لي ما تسجلينيش، كنقول لها انت اللي غتباني الاولى في الكاميرا، انت وولدك. ايوا الحمد لله دوزنا ديك العشية زوينه، ضحكنا وكان الجو زوين، ما كانش الصهد، يعني ça va، كان الجو مبرد صافي. وفي العشية البنات كانت هي déjà كطيب التقليه فاش كنا كناكلو في الكاسكروط، كانت déjà طالقه البوطه مشعلاها، وانا هنا نت كنطيب في ال brochettes. قالت لي ندير لك الجو ديال العيد الكبير لانك ما عييتيش، والله يعطيها صحيحتها. المهم دازت عشية وسواغي زوينة الحمد لله، الله يعطيها صحيحتها، فرحتني، الله يفرحها دنيا واخره وفرحت وليداتي. ايوا الحمد لله دازت كما قلت لكم غزاله، وكان هذا هو النهار، يعني النهار الثالث عندي جيت عندها. ايوا الحمد لله. في هاد اللحظة البنات راجلي راه كيموت عليا بالضحك، قال لي كتنشي زعما بحال كتنشي على الدبان. قلت له انا كنقضيو باللي كاين، خاصنا نقضيو به، على ديك يصحاب لك داكشي بالبروتوكول. قلت له هذا هو العيد الكبير ديالنا حنا، اللي كاين كنعديو به. ايوا الحمد لله. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، كنتمنى انه يكون الاعجاب ديال الفيديو. اللي مازال ما اشتركتش في القناة اشتركي اختي وفعلي الجرس، واللي باقا ما دارتش like ديري اختي like باش يطلع الفيديو عند بنات اخرين، وبارطاجيو البنات بارطاجيو. وكنقول لكم تهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.